اهلا بكم يا احلى متابعيني. اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده بقى نعمل احلى كبد وقوانص بطريقه سهله وجميله وبدون زفاره، واتحداكم. تمام كده اهوت. يلا بقى نسمي بالله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا مستخدمه نص كيلو كبد وقوانص زي ما انتم شايفين. انا غسلاه الغسيل الطبيعي بتاعي بدون نقع بقى وبدون خل وبدون مزعبلات ولا اي حاجه، ومقطعه منها مطلعه منها السمين وتجمعات الدم اللي فيها، وزي ما انتم شايفين ما شاء الله. والبهارات اهيت: واحده من الماجي، رشه من الكركم، رشه من المبريكا، رشه من بهارات الفراخ، رشه من الكزبره الجافه، رشه من الكمون، رشه طبعا من الفلفل الاسمر، والملح طبعا حسب احتياج الحاجه، ومعلقه من الفلفل الاحمر، وثلاث بصلات وسط، ومجموعه من الفلفل الالوان، وعليهم قرن فلفل من اللي هو الحامي. تمام كده اهوت. انا نزلت بالحله 3 معالق كبار من الزيت وعليهم البصل ودبلتهم، بس ما صفرت يعني ما حمرتهمش زي ما انتم شايفين. وانزل عليها بالكبد القوانص الجميله اللي انا غسلاها غسله تمام ما شاء الله عليها، وانزل عليها بالبهارات اللي احنا اتكلمنا عليها. تمام اوي كده اهوت. انزل عليها بتقلبتين كده لمده 5 دقايق، وانزل عليها بمعلقه من الفلفل الحامي زي ما انتم شايفين، وحسب برضو ما انتم عايزين. احنا عملناها سبايس النهارده. تمام اوي كده اهوت. ما شاء الله عليها وعلى ريحتها تحفه. اللهم بارك. ولما تخش على سوا بقى انزل عليها بمعلقه من الخل زي شطه كده، زي طشه كده. شايفين مفقعات عامله ازاي؟ جميله. هنزل عليها بقى ما تخش على سوا، انزل عليها بالفلفل اللي هو مجموعه الفلفل الالوان. انا مش عايزاه يستوي، يا دوبك كده نص سوا كده. خلصنا بقى الجمال بتاعنا، وعملنا طبعا سلطه الطحين عشان ما اطولش عليكم في الفيديو. وتعالوا بقى نشوف الجمال دوت. اللهم بارك على ريحتها وعلى جمالها وبدون زفاره. واتحداكم وانتوا جربوا الوصفه ديت وتحكموا وتكتبوا لي في التعليقات ان شاء الله. الله عليها وعلى ريحتها. يلا بقى يا حبايب قلبي جربوا وقولوا لي ايه رايكم. ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش بقى بالشير واللايك واشتراك في القناه عشان ينزلكم كل جديد. ودمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.